السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين يا جماعه بعدين زي ما كنا ما نعرفش بقول ايه بصراحه، بس يعني يلا بينا. عارف اني اتاخرت بس كان عندي امتحانات وكنت مش بذاكر لها فاتاخرت جدا وكنت مشغول جدا يعني معلش مشغول جدا. شفت الشغل زي ما انت شفته في الصوره المصغره بره. انا هتكلم النهارده عن التعليم في مصر. ما خلاص بقى التعليم في مصر وكل حاجه عن التعليم بقى، يعني ميمز بقى كل حاجه. الحلقه النهارده تبقى مشتركه ما بين ستاند اب كوميدي ورا هنا وما بين رياكت، يعني هستاند اب كوميدي هنا وهاجي رياكت هنا. انا عارف ان انتوا مش مهتمين خالص يعني، بس يلا مش مشكله. انا اهم حاجه انا مهتم يعني. اعملوا سبسكرايب ولايك وتفعيل الجرس لكل اصحابكم عشان يوصلكم كل جديد، وادخلوا على القناه هتلاقوا لينك الانستجرام ولينك التيك توك، اعملوا فولو. ويلا بينا نشوف الكلام ده بيقول ايه. اسكت يا بسيوني. يلا بينا تعالوا ناخد التعليم في مصر كور كده تجميع كلها، ويلا بينا كده بقى. يلا بينا. 11/10/6. تعرفي تجمعي يا بطه ولا اجمع لك انا يا قطه؟ ده لما تبقى مستر مطبق بقاله بتاع 5 ايام مع مراته بياخد منها بقى المحن اللي انا بقوله ده. يلا بينا. اكلمكم بصراحه انا ما كنتش عارف انا بقول ايه بصراحه، يعني ما كنتش عارف اقول ايه خالص. كنت بهبد اي هبد عبد يعني. والسالب تحت والعلاقة قدام لو ناقص لو ناقص لو ناقص لو زائد لو ناقص لو ناقص لو زائد لو، ناخد اللو عامل مساوي الموجب فوق والسالب تحت والعلاقة علاقة ضرب. ده كان رايح فرح مراته او بنته، بس ما راحش وراح درس لمجموعه، فبدل بقى بيرقص في فرح رقص هنا. ما لهاش حاجه تانية غير كده يعني. ودي بقى بتسمى مبرراتي في 2026. حرفيا مبرراتي في 2026. يعني عارف انت مبررات، انا بقى دي مبرراتي. عاجبك بقى، مش عاجبك ما عجبكش براحتك يعني. ده كان قديم، ده كان قديم جدا يعني. كنت مش فاهم الترند عامه، بس ده كان قديم فنتفرج عليه خلاص يعني. والعشة في 4 والسنجر برها والها والها والها. بقى بيه هو كمان واحد. مالكش دعوه مالكش دعوه مالكش دعوه مالكش دعوه مالكش دعوه مالكش دعوه. ده كان مش عارف يقول ايه يعني، مش عارف الخطوه الجايه في المساله هتبقى ايه، فقالوا هو بيقول مالكش دعوه بيفكر بقى. مر مر مجرم اللي قال مرجو لك ضحكت عليك ضحكت عليك ضحكت عليك. بصوا هي الثانويه عامه مش اخر الدنيا، الثانويه عامه مش اخر الدنيا. الثانويه عامه انا ما جربتهاش، انا ايه اللي بقوله ده؟ ما جربتهاش اقول اخر الدنيا ولا اخر مش اخر الدنيا. المهم يا جماعه انا بشوف كل الناس بتقول على تيك توك كده بصراحه الثانويه عامه مش اخر الدنيا. الثانويه عامه هي اخر الدنيا. يعني ايه اخر الدنيا؟ اخر الدنيا مصطلحين. اخر الدنيا بمعنى انا بقيت في ايه؟ اخر الدنيا بمعنى اخر الدنيا ان انت خلاص هتموت، دي اول معنى. اخر الدنيا مصطلح تاني، اخر الدنيا يعني انت دي اخر الدنيا، يعني انت ماشي في طريق الدنيا ودي اخرها، هتقع بعد كده بقى تحت بقى في اعماق البحار. فانت في مصطلحين، شوف انت عايز تقول ايه منهم بقى. مش فاهمني اكيد. بصوا حرفيا مش فاهم نفسي انا كمان، بس انا كل الناس بتقول كده اللي هو الثانويه العامه مش اخر الدنيا. بص الثانويه العامه مش اخر الدنيا، الثانويه العامه مش كذا، الثانويه العامه جميله عديها، سنه مش مهمه. فانا ما اعرفش بقى، بس انا هجرب وهقول لكم. هكون اعتزلت خلاص يعني. او بص اول ما انجح في اليوتيوب خلاص هعتزل. انا بس عايز ادوق طعم النجاح دقيقه ولا حاجه. هو انا عشان انا الدحيح اللجنه كلها ما فيهاش فروع. هو انا عايز افهم بس ده ثالثه ثانوي، ده ثالثه ثانوي، ده ما يجيش وقت ابتدائي. انا الدحيح باخد دروس من شهر 8 وابويا يصرف عليا قد كده. على فكره في ناس تاخد فلوس في شهر 7 على فكره يعني، مش بالشهور على فكره يعني. بص يا ماما هي مش بالسويت يا ماما، عشان هما مش قاعدين في عزا يا ماما. في ناس بتاخد بتلم المنهج قبلها بيوم وبتقفل، ده عادي. واجي انا وعارف انها داخله اقفله وما يكفيش معايا الوقت، اكون حللها في البوك واجي انقلها في الباب تشيل تسحب حتى بص الست بتبص له كده اللي هو انت يا ابني انت جاي تاخد ترند يا عم امشي بقى، رفضونا في حياتنا يا عم. تسحب هو حتى ناسي اسم يعني. يا عم روح بلسانك ده. حاجه تحزن يعني، قصه حزينه جدا يعني. انا عيطت بس مش باين في الكاميرا يعني. مش هقول لكم ان المشاعر حاجه وحشه، لكن هقول لكم ان اهم حاجه في الدنيا مشاعر. يعني المشاعر هو بص وسيوني حتى يعني ثانيه واحده معلش يعني. اهم حاجه بص وشه. اهم حاجه بصوا المشاعر هيضربني دلوقتي، فعشان كده بقول لكم ان خلينا متفقين المشاعر اهم حاجه. فانت لو مشاعرك كويسه تمام. هو احنا ليه دخلنا في يعني في دكتور نفسي وكده يعني؟ انا بكلم فيديو كوميدي خالص. انا ليه كده غير مأهولة بالسكان. معلش مين العبيط لهبل اللي هيروح يقعد في حته تلجايه؟ ده لما يكون يعني مستر عايز يوصلك معلومه بس انت غبي، فبص هيوصلك ازاي بقى. ايه يالا هتعمل ايس كوفي؟ دمك مش خفيف خالص، دمك تقيل جدا يعني. ما فيش دم خالص، الله اكبر عليك يعني. تخيل مش عارف ارجع تاني يا احمد. مش عارف ارجع. انا اقول لكم حاجه ان انا واخد بالك من المذاكره ورايح اصور فيديو.
بتسمع ناس بتقول لك الروح المعنويه اهم حاجه. عندك روح معنويه هتعرف تذاكر، هتعرف تعمل كل حاجه. بس انا بقول لك من موقعي هذا الروح المعنويه مش مهمه خالص. ليه؟ هقولك. انت ممكن تبقى ماشي في طريقين، طريق فيه روح معنويه وطريق لا. انت ممكن يبقى في قطر جاي عليك وانت ماشي في السكه دي وما ينفعش تخرج منها. لو انت عندك روح معنويه والقطر ده جاي عليك، انت ممكن مش بقول اكيد، وانت بروحك المعنويه دي تقول انا عندي روح معنويه هوقف القطر، فتروح عايز توقف القطر بالروح المعنويه اللي جواك. الروح بتبقى هنا كده، بص بتبقى هنا الروح المعنويه بتبقى في الحته دي كده، تروح واخدها وتروح عامل كده في القطر، تروح عايز توقف القطر بسرعه بسرعه بسرعه. القطر مش هيقف عشان انت عبيط. انت ايه اللي بتفكر فيه ده؟ عايز تطلع روح معنويه من جسمك ازاي؟ انت بتقول ايه اصلا؟ انت بتقول ايه؟ فانت مش هتعرف توقف القطر، ده حاجه طبيعيه جدا وحاجه مفهومه. فانت روح معنويه ما فادتكش باي حاجه خالص، انت بس كلمه. لكن انت على الخط التاني انت ما عندكش روح معنويه، فما عندكش انك تروح تقف كده وتقعد تعمل كده. فلو ما وقفتوش هتقول يا ريتني كنت عندي روح معنويه، كنت عرفت وقفت القطر. بس التاني كسب حاجه، انه خد تجربه ان الروح المعنويه بتفرق، وخد تجربه على ناس تانيه. بس الواحد بقى في القصه دي ان مفيش حد كان بيتفرج عليهم، يعني القصه دي منعزله، فمفيش حد هيتعلم من القصه. عايز خرجت عن النص شويه، انا اسف. وعارف انت الناس اللي هي ايه، لما يبقى عايز يوصل لحلمه وعايز يجيب 99% في الثانويه العامه، مش عارف ليه يعني. طب ما تجيب 100%. هي شفت دي توديك ورا القمر دي. الاحلام بالفلوس، ما انت كده كده في الاخر بتجيب 60%. لا هو يا ده طالب ثانويه عامه لو سمع الفيديو ده هيقوم يرمي كل الكتب في الارض ويقول لا مش مكمل. يعني المستر بتاعه يعني اهم حاجه يعني المشاعر، اهم حاجه كده الروح المعنويه او المشاعر يعني. ما في الثانويه ليه؟ طب ما تجيب 100% يا ابني، ما انت كده كده مش هتجيبهم. مش هجيبهم؟ عيب يا مستر الكلام ده في الحصه يعني عيب. دي ولا دي هي فرقت؟ يقول لك لا 100% مش منطقيه، هو دي تل ما فرقتش. اهم حاجه الروح المعنويه، اهم حاجه بجد. زي ما انت سمعتوا كده من شويه، الروح المعنويه بجد يعني. في روح معنويه في درجه، مفيش روح معنويه مفيش درجه. فانت روح معنويه ما فادتكش باي حاجه خالص، انت بس كلمه، او في الحالتين مفيش درجه. يعني في الفيديو ده بيقول لك غبت يوم واحد من المدرسه، اليوم اللي غبته. يلا انهي مدرسه دي؟ المدرسه اسمها ايه يعني، ولا اي حاجه بس؟ تعبير وشها، لا تعبير وشها مش مطمناني. دوري استني دوري. ان تروح اللجنه متاخر دي حاجه طبيعيه. ليه؟ انت ممكن مثلا تصحى ما تنزلش لما تصحى، انت تصحى تتمرقع، تصحى تدخل الحمام، تقعد في الحمام ساعتين، تطلع لو انت شهاده فبتلبس مش مدرسه، فبتقعد تنقي اللبس كتير موت، تقعد بقى تقول هلبس ده وده، الاخر اصلا بيطلع الاوتفيت معفن شبه نفسه كده، وتحسب ان انت لابس احسن حاجه، وتروح لاصحابك يقول لك ايه يا عمر انت تروح امتحان كده ولا ايه؟ الواحد معنويات تتكسر عندك شبه القصه اللي فاتت، فانت بتروح لجنه متاخر، فكلهم بيكونوا ما وزعوش الورق على الناس او ما وزعوش الورق على الطلاب، فانت تحس نفسك سوبر مان بقى، واللي هو داخل كده انا المهم في الحكايه دي كلها، انا المهم في الدنيا، انا مفيش مني اتنين، انا داخل والورق بتوزع. عارف انت لو ما جيتش كان هيتوزع عادي، بس انا برضو حلو قوي. انت روش جدا يعني كده، انت روش جدا. لما اخش لجنه الانجليزي متاخر والاقي العيال مستنياني، ده بيبقى شكلي حرفيا مش هكدب، ببقى اللي هو انتوا كلكم مستنييني عشان تاخدوا الورقه، يعني انا لو ما كنتش جيت كنت هتاخدوها عادي يعني. بس بقى في روح معنى، بيبقى في كده اللي هو ايه، اللي هو انا التوب، انا مفيش مني اتنين، انا نمبر 1. محمد علي من صغره كان بيقعد يعمل في حاجات كتير قوي، يعني بيعمل مثلا في مباني، بيقعد يعمل في القناطر الخيريه، بيصنع كل حاجه، كان بيصنع وبيستورد وبيبيع وبيعمل كل، كان عصر مزهد، عصر مزهد يعني. محمد علي هو الاصل يعني، والباقي تفاصيل. عارف محمد علي هو جيار دلوقتي، عارف انت الجيار جيرني، هو محمد علي زمان يعني. محمد علي تامر جيار من احفاد محمد علي. الجيار اسمه تامر الجيار محمد سمير محمد علي، ما اعرفش انا نطقت الاسم صح بس لا مش عارف، بس الجار من احفاد محمد علي، لان الجار عصر نزهت كده تقريبا، صوت بلعوم مش نفس صوت محمد علي. فمحمد علي كان بيضرب واحنا بقى ندرس، بيخلف قصاد ان احنا ندرس، فنحب ندعي عليه في كل صلاه بس. وانا بفكر لو محمد علي كان عقيم وما كانش كناش بندرس عياله واولادهم. الله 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 الله.
حرفيا محمد علي هقولها ازاي دي، بس محمد علي كان من صغره قاعد يخلف يخلف يخلف، واحنا ندرس ندرس ندرس. عارف انت اللي هو ايه، تتعب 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 ترتاح ترتاح ترتاح. احنا بقى هو يخلف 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 يخلف، ندرس ندرس. طب ليه يعني انت تخلف واحنا ندرس؟ كل يعني انت حتى يعني كل ولد انت بتخلفه احنا بندخل امتحان نلاقيه في وشي. ليه يا محمد علي؟ انا عارف انت تشوف الفيديو ده، انا عارف انك هتشوف الفيديو ده على فكره، عارف انت بتتابعني، بس ليه يعني؟ اعمل لي انا سبسكرايب لو سمحت يعني، عشان مش بحبك. بس يا جماعه كده هو الفيديو خلاص. لو عجبكم اعملوا لايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس، ولو ما عجبكوش اعملوا برضه لايك وسبسكرايب، يعني خليكم جدعين شويه بقى في حياتكم، يعني انتوا كل حاجه مفاشلين فيها، خليكم حلوين معايا، حرام عليكم يعني. بس كده يا جماعه ادخلوا على باقي القناه، تلاقوا لينك التيك توك ولينك الانستجرام، اعملوا فولو عليهم. وبس كده دلوقتي نقدر نقول سلام عليكم. سلام عليكم سلام عليكم سلام عليكم.